السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تفرجوا فيا. ان شاء الله يكون كامل المورال تاعكم طالع وانتم تشوفوا فيا. انا جيتكم اليوم بواحد لا بيتيت فيديو تاع مشترياتي باسكو ديرنييرمون كانوا كاينين دي زوفر تاع موان 25 موان 30 جوسكا موان 30 موان 35%. دوكو شريت واحد صباح كانوا خاصين ولادي وديجا كنت شريت لهم با مال دو شوز من السولد سكيفي لميت جبل لهنا حدايا وقلت قبل ما نحي لي زيتيكات ونلبسهم لهم علاش ما نبارطاجيهمش معاكم. مانيش عارفه تدو دي زيدي ولا تشوفوا برك لوغو تشوفوا لا عندي لوغو ولا لا فوالا. ان شاء الله نبداو على بركه الله. نبداو ببنتي صوالح اللي شريتهم لبنتي. نبداو بهاد البيجاما. هاد البيجاما اللي شريته من لا مارك بوتشو شريته من عند مونوبري اللي كان 19.99 وخلصته ويتي سولدي ا موان 70% جو كرو. فوالا pyjama كيما هكا جاي velours avec un petit col كيما هكا و des petits motifs des petits oiseaux مع البنطلون تاعه. فوالا هذا الاول. الزواج اللي توجور من عند مونوبري مي لا مارك توجور بوتشو. هاد الغرونويير اللي جايه لو ميم تيسو جاي توجور velours كيما هكا غرونويير كاع ومن بعد دايرين لها من الفوق جور كلا بلوز لاصقه en تيسو avec des petits motifs qui marquent trop mignon وجايه من الظهر محلوله هكا. قلت لهم هذه بيجاما بريزونطابل فريمون عجبتني. هذه اللي كانت 22.99 وخلصتها موان 30 ولا موان 40%. فوالا توجور من عند مونوبري مي لا مارك بوتشو توجور اللي j'aime bien la marque Boucho. J'aime bien, je trouve que c'est la bonne qualité vraiment. هذا اللي كان على باز كان 26.99 وانا خلصته موان 30 ولا موان 40 مانيش عاقله. هذا اللي جاي كيما هكا كتسني الديتاي تاع الدوفون كيما هكا اون ديري ان بول بور اون غروند بغيت تلبسو انا فوالا جاي كيما هكا ميم جاي كاشمير وفيه 3 بيتي بوطون في الظهر. هذا جاي كيما هكا جاي غرونا ميم لا كولور جاي شابه. هادو هما اللي شريتهم من عند مونوبري. نفوتوا كارفور ديت عليهم هادو زوج تاع لي لو سي دي لو دو بودي هكا كيما هكا مونشلون. كاين الاول هكا جاي بتي بادو كاين 3 كيما هكا روز اوني وكاين بلو كيما هكا. ما كانش لي بري باسكو ما كانش مانيش عارفه علاش. ابسوربا هذا جاي كيما هكا واحد بلون كاسي واحد جاي مرد و لو ترويزيام جاي كيما هكا اون. فوالا هادو شريتهم للمشت ان شاء الله تاع العام الجاي لربي حيانا با بور تو سويت باسكو الا دي بودي كيما هكا ما تسحقش با بور تو سويت. اون بليس شريتهم كبار عليها للعام الجاي ان شاء الله. سينون فوتو ام جي باسي اون كوموند اون لين. J'ai passé une commande en ligne, mais H&M qui te commande en ligne, les articles اللي وصلوكم ما كانش فيهم لي بري سكيفي مانيش عاقله لي بري باسكو ما كانش راني عاقله ا بو بري مي ماشي سور. ديت لها هاد اللو هذا اللي كانوا دو ليغين كيما هكا جو كرو 3 يورو لي دو هكا H&M باش تلبسهم في الدار تاع هاد الوقت. ديت لها هذا بور لاني بروشين ان شاء الله المشتى الجايه اللي جاي كيما هكا. العفسه اللي عجبتني فيه سي كو جاي مدوبلي كاع ميم لي مونش لي بيي جاي على دوبلور كاع في جاي كيما هكا. لي بيي ما كانش ابري جاي يتحل بالقفاله كاع من الدوفون وفيه كابوش كيما هكا هذاك ان بونبون. المهم عجبني جاي يدفي وشباب. ما كانش لو بري مالوغوزمون باسكو H&M قلت لكم كاين كوموندو اون لين ما كانش كاين لي بري. سينون ديت لها دو بيجاما. هاد البيجاما الاولى H&M اللي جايه كيما هكا فيها دي موتيف وتجي معاها ليغينغ تاعها فيه لي ميم موتيف اللي في لو او. هذه لا بروميير. ولا دوزيام جايه كيما هكا القطه دايره اني شارب وجور لي شارب لي ميم موتيف اللي كاينين في لي شارب دايرين بهم لو ليغينغ. هادو لي بيجاما ايزيتي ا موان دو 10 يورو جو كرو سيتي 6 يورو ولا 7 يورو الوحده مانيش عاقله نيشان. فوالا سينون فوتو زارا ما عنديش بزاف صوالح. عندي 2 ارتيكل بور ما في برك تاع زارا
كاين هذا هاد لاغوب تاع الجين اللي شاتها لها اختي. ميرسي امينه الا فتي منا. جايه كيما هكا فيها دو بيتي بوش هكا، ومن الظهر فيها هاد القفالي، فيها دي بيتي موتيف كيما هكا دي كور، فوالا دي بلوم تري مينيون. وشريت لها هادي ديرنييرمون، هادي ما كانش تاع اختي، ما كانش فيها لو بري باسكو قلعت البري. سينون شريت لها هادي ديرنييرمون، هادي اللي خلصتها 12.99 au lieu de 17.95. هادي اللي كتلتني تانيك، جايه اون غاب اللي تقدري تلبسيها لها مونشلون ولا روتروسي كيما هكا 3 كار، فيها دو بيتيت بوش، ومنا جايه كيما هكا مع سبردينه هكا تجي شابه سبور، عجبتني. فيها بلان دو بيتيت موتيف هكا امبرودري شابين. فوالا هذا ما شريت لها هذا دو هما اللي عندي زاغا. سينون غادي نفوتو جاكادي ديت لها هاد البول اللي جاي كيما هكا، من تحت avec des motifs. هذا اللي était assez cher, il était à 39 euros, بصح انا خلصته moins 30%, 39 euros moins 30%. Voilà pour l'année prochaine, هذا 24 mois. Voilà. Sinon ديت لها هذا اللي كتني تانيك توجور جاكادي، هذا اللي كان على باز 25%، خلصته moins 30% كيما هكا. هذا سي ان سامبل بودي كيما هكا افيك الفولون. وديت لها معاه هاد لاغوب اللي هبلتني صراحه برك راكم تشوفوها تهبل، فيها دو بيتيت بوش لي دو كوتي، وعجبني سورتو انا كيفاش نقد عينها العفسه. فوالا قلت مع هذا غادي تجي بزاف شابه. المهم ديتها لها باش نلبسها لها مع هذا. توجور من عند جاكادي ديت لها هذا البنطالون. هذا البنطالون اللي ديجا شريت لها ديجا من قبل لو ميم ويشدوا لي بيان. هذا اللي كان 29 اورو وخلصته موان 50 اورو، سكيفي خلصته à 14,50. فوالا شريته لها في لو روز، فيه دو بيتيت بوش كيما هكا في المرو، ودو بيتيت بوش من دوفون افيك هاد لو بيتي ديتاي، وجايه ماتيير فيلور. فوالا ميم ماتيير. ديت لها هذا اللي شريته من عند اشيام اللي ما كانش البري، نسيته ما كانش البري. فوالا فيه تانيك دو بوش، وهنا فيه بيتي ديتاي لوف كيما هكا لا ميم ماتيير تانيك فيلور. نسيت هذا نسيته من عند بوتشو توجور، شريته من عند مونوبري، كان على باز 15.99 خلصته موان 50%. هذا اللي جاي كيما هكا بيتيت بلوز كيما هكا، عجبتني من الظهر محلوله كامل بالقفالي، عجبتني باسكو فيها با مال دو كولور، فيها البلو، فيها الروج، فيها الغاز، فيها الجون، ديكو تقدري تلبسيها لها مع بزاف صوالح، شورت جين، شورت روج، جوب جون، جو سي با، تقدري تلبسيها لها مع شحال من حاجه، وجاي شباب. توجور من عند جاكادي ديت لها هاد لا بلوز اللي كانت 29 اورو على باز، وانا خلصتها موان 40%. هاد لا بلوز اللي جايه كيما هكا بلونش simple avec des petits cœurs dorés et des petits mots هكا bonjour Paris. فيها des petits volants هنايا، وفيها des petits boutons في les manches. فوالا وفيها من الظهر ثاني كامل قفالي. فوالا هادي جاكادي. توجور من عند جاكادي عمرت كامل الشعر. توجور من عند جاكادي ديت لها هاد البول اللي كان 19 اورو، انا خلصته 19 موان 30%. فيه بونجور باري كيما هكا، جاي الاستيك تري كونفورتابل، وفيه بوطون بريسيون هكا في الظهر دوري. فوالا توجور شي جاكادي ديت لها هذا اللي كان على باز 19 اورو، بصح انا خلصته موان 40%. توجور لا ميم ماتيير تري الاستيك تري كونفورتابل avec un petit col كيما هكا. انا هذا شريته على جال الكول. وفيه بيتي بوطون بريسيون توجور في الظهر. توجور من عند جاكادي ديت لها هاد لي كولون، ما كانش لو بري، دي كولون سامبل غري
فوالا. وديت لها هذا لو بول توجور من عند جاكادي اللي كان 25%، خلصته موان 50%. فوالا كيما هكا عجبني جبال. جيت تلبس مع الجين كيما مع غاب كيما. Voilà, je crois que c'était tout. Sans... Non, il reste la veste. Je lui ai acheté un manteau. Un manteau, les خلصته 75%. Je sais pas, il était à la base de combien, mais quel moins 40%. Après les moins 40, خلصته 79. Ils ont retiré le prix, le vrai prix. Le vrai prix, خلاو le prix تاع السولد. voilà 79. بصح une veste. كنت تشوفوا كيفاش لا دوبلور دايره. راكم تشوفوا لا كابيش كيفاش دايره، جايه اون فورور. وميم لا ماتيير هنا تشتش النو ما تشتش فيها. ولا كوب تاعها تانيك جايه تهبل. هذه شريتها لها العام الجاي ان شاء الله مليح يا ربي. فوالا اون فيست فريمون شود كيكون الحال بارد فيها. بغيت نقول لكم جوست اون بيتيت استوس للناس اللي تشري من عند جاكادي اللي ماشي عارفين بيان سور هاد لاستوس. انا باغ اكزومبل كي نشري لولادي لي فيست جو سي نشريهم 2 3 فيست سا ديبون ويتبدلوا بيناتهم. دي فوا لا فيست تبقى انتاكت تبقى جديده. دوكو نبيعهم كي يكملوا بهم نبيعهم نحطهم في جاكادي نغسلهم ونحطهم في جاكادي وهما يحطوهم. دوكا غادي نبداو مع ولدي ان شاء الله. نبداو بزارا. ديت له هاد لي صوندال هاد لي بتي صوندال اللي خلصتهم 12,99 au lieu de 29,99. هادو لي صوندال اللي جايين اون جين جايين اون سكراتش كيما هكا براتيكامتر خفاف. بصح لو سول بيمول سي كون تيسو سكي في سي فريمون فراجيل ماشي تاع بارك ولا فريمون تاع دي كورس تاع خرجه باللوطو. فوالا هادو نفوتو للزواج زارا. هاد لو بول اللي شريته لاختي تي شيرت بلوتو اللي شريته لاختي 7,95€. ميرسي تاتا مينا. كيما هكا جاي جون avec plein de motifs تاع حيوانات هكا. voilà c'est tout pour Zara. غادي نفوتو البولو ديت له رالف لورين. ديت له deux polos. Le premier كيما هكا rouge et le deuxième في البلو. voilà اللي خلصتهم 9,99 الواحد. شريتهم من رالف لورين اوتليت. فوالا غادي نفوتو الايكيكياس. ديت له هاد لو بول اللي خلصته اللي كان على باز 39€. بصح بري تاع اوتليت 25€. وانا خلصته 25€ موان 30%. فوالا جاي لو دو تاعه كيما هكا. جايين لي مونش تاوعه فيه دي. شوفوا لي مونش كي دايرين منا والمونش الزاوج منا هكا. والدوفون تاعه جاي كيما هكا. عجبني ديته له هذا الاول. وديت له واحد اخر اللي يشبه له شويه بصح هذا جاي فوالا فوسفو دون لو نوار. ان فيت جو كرو كي تكون الضوء طافي جو كرو كو يشعل الضوء ولا مانيش عارفه ما فهمتش فريمون مي مانيش عارفه. المهم ديته هذا اللي كان نورمالمون لو بري كونسيي سيتي 35€. لو بري اوتليت 22,50 وانا ديته 22,50 موان 30%. فوالا هذا لو دوزيام كيما هكا. هذا الثالث هذا اللي عجبني بزاف غادي نقول لكم علاش. كما تشوفوا فيه هذا اللي خلصته. هذا اللي كان يدير على باز 49€. بصح لو بري تاع اوتليت سي 31,50 وانا خلصته 31,50 موان 50%. فوالا هذا اللي جاي كيما هكا غري كيما هكا. وغادي نقول لكم علاش عجبني باسكو كي نقلبوه نقدروا نلبسوه aussi لي دو كوتي. فوالا يقدر يلبسوه هكا ويقدر يلبسوه هكا. دوكو ديجا نون سولمون خشين باسكو دوبلي اون بليس دو سا يلبس فيه زوج شكال. عجبني هذا. هادو هما اللي شيتهم له من ايكيكياس. هذا مكان. غادي نفوتو
نفوتوا اوكايدي. اوكايدي ديت له هاد لو بونطالون اللي كان يدير 19.99 واللي خلصته moins 50%, ce qui fait خلصته un peu moins de 10 euros. Voilà, كاين كيما هكا داير كيما هكا. C'est la première fois نشري بونطالون اوكايدي. قلت je vais tester la qualité و vraiment ici الا مليحه نقولكم. فيه العفسه اللي تقدري تصغري به البونطالون من الداخل. اون بليس دو سا فيه كولدون اللي تقدري تزيدي تزيري. هذه اللي عجبتني. جاي كيما هكا في لو دو. جاي اسي ايبي. هذا ماشي با بور تو دو سويت. المشتل الجاي العام الجاي ان شاء الله. وفيه من التحت جاي كيما هكا. فوالا هذا الاول. وديت له لقيت هاد البيجاما اللي عجبني ديجا الكتان تاعها تيسو جاي فريمون كونفورتابل اللي على باز كانت 12,99 moins 60%. اي elle était la dernière. بغيت ندي واحده اخرى ولا زوج واحد اخرين ولا يبدل بيناتهم ما لقيتش. سيتي فريمون لا dernière. جايه كيما هكا. elle est vraiment pas mal شابه. ميم الكتان تاعها شباب. هذا ما شريتها من عند اوكايدي. نفوتوا الاتش ام. انا لي جين جي تيستي با مال دو مارك في لي جين. جي با ايمي فريمون ميم جاكادي جي با ايمي لي جين تاعهم جايين يسحقوا في ركابي فاسيلمون. جاي لا كوب تاعها ماشي جو تروف كو سي با تري برونشي. ان توكا في لي جين كامل تعجبني لا مارك اتش ام. الا عندكم دوطخ مارك اللي تحبوهم نيزيتي با مي ليسي سا دون لي كومونتير. نشري ان شاء الله نشري ونتيستي ونرد عليكم الخبر باسكو انا جاريف توجور با à trouver autre marque في les jeans à part H&M اللي vraiment تعجبني اللي نلقاها بلي برونشي en même temps la durée de vie تاعها quand même importante. فوالا كاين هذا اللي هبني. هذا ما كانش لو بري مالوغوزمون كاع لي جين ما كانش لو بري باسكو كاع لي جين جايين من H&M. جاي كيما هكا اون ديري تاع الكبار كيما هكا. فيه هاد الديتاي من تحت كيما هكا. تقدروا تلبسوه لها مقلوب تقدروا تقلبوه كيما تبغوا. فيه هاد الديتاي هكا هنا جاي كيما هكا. تقدروا تزيروه بيان سور من الداخل كيما تبغوا على حسب وليداتكم لا طاي. وفيه من الظهر كيما بلوتو في دو بوش وسي في لو دو. فوالا هنا جاي شويه محكوك بصح ماشي نقطع 100% غير جاي ديلافي. ديت له لو دوزيام بلو فونسي فريمون بلو نوي. هذا اللي جاي كيما هكا بلو سليم فريمون فيت اللي توجور جاي من تحت فيه ان بيتي ديتاي اللي تقدروا تلبسوه له هكا. جاي مقطعين شويه مش عارفه لا تبان لكم. وتقدروا تلبسوه له مطلوب كيما تبغوا. جاي من هكا فيه هنا دو بوش من دوفون فيه دي بوش كيما هكا تري ستيلي. هذا اللي ديته له ثانيك. والثالث اللي ديته له جاي ستيل فريمون ديكونتراكتي ما فيهش العفسه اللي تتزير من الداخل بصح فيه فريمون كوردون هكا اللي تقدروا تزيروه على حسب لا طاي. جاي شويه سليم من التحت و ان بو بلو لارج من الفوق فريمون جاي سبور. وفيه بوش وحده من الرو. فوالا سكيفي ديت له 3 جين هادو باش يلبسهم با بور تو دو سويت. هادو ديت له هادو تاني اللي بور تو دو سويت من عند H&M توجور. ديت له هاد الجوتينغ كيما هكا جوتينغ هكا فيه نيس مع لو او تاعه كيما هكا داير. فوالا عجبني ميم لا كاليتي تاع التيسو شابه. وديت له واحد اخر ابوبري لا ميم شوز جاي كيما هكا فيه الجون ولو او تاعه جاي كيما هكا. فوالا تو سكي H&M ما عنديش لي بري. قلت لكم ا شاك فوا كو جو باس اون كوموند اون لين لي زيتيكيت ما فيهمش لي بري. جو كخوا كملنا مع H&M. كملنا مع H&M غادي نفوتو الجاكادي. جاكادي ديت له هاد السويت اللي في الكاكي اللي على باز إليتي ا 29 اورو. انا خلصتها موان 30%. فوالا في الكاكي مانيش عارفه اللي تبان لكم فريمون لا كولور ولا لا. ان توكا في الكاكي جاي فريمون موبر من الداخل فريمون تاع مشتا. هذا شريته له العام الجاي ان شاء الله الا ربي حيانا. توجور من عند جاكادي تاني كديت له هذا اللي على باز إليتي ا 25 اورو باردون وخلصته موان 50%. فوالا كيما هكا جات شابه هاد لا كولور على لو تان تاعه. فوالا ديت له ثاني هاد السيرفيت هادي تاع جاكادي. هادي اللي كانت 45 اورو وخلصتها موان 50%.
moins 50%, mais vraiment خشينة. مش عارفة لا يتبان لكم mais très très épais. Voilà. C'est vrai, je trouve que c'est assez cher. Même moins 50%, ça reste cher. Aïe. ديت له تاني هاد لا شوميز تاني توجور من عند جاكادي اللي كانت 29 اورو وخلصتها موان 50%. Ce qui fait à 14,50. اللي عجبتني فيها c'est que c'est vrai que chemise mais élastique, ce qui fait il reste quand même très à l'aise dedans. Bleu nuit. Voilà. C'est tout je crois. Non, il reste ça. Il reste ça. Ça اللي ديته له تاني من عند جاكادي au lieu de خلصته 35 euros moins 30 ou moins 20, je sais pas. En tout cas, il était à la base à moins 35 euros. Voilà, أنا خلصتها soit moins 20, soit moins 30, je me rappelle pas. Ah non, moins 50. Parce que là, il y avait il y avait des étiquettes vertes et اللي كانوا vraiment moins 30 ou la moins 20. ومن بعد عاودوا زادوا صولدوه وداروا له moins 50. Voilà, ce qui fait خلصته moins 50. خلصته moins 50, ce qui fait 35 euros moins 50. Voilà. وديت له هادو زوج من عند جاكادي هادو باش يلبسهم دروك في هذا الوقت. هادو ما كانوش سولدي, هادو لي دو ما كانوش سولدي. La même chose les deux, hein, c'est la même chose. C'est des colroli qui هكا très léger, très confortable, élastique. يلبسهم السنة ويزيد يلبس فيهم العام الجاي. كانوا 15 euros الواحد. ديت له في بلو نوي وديت له في لو غري كيما هكا. فوالا نكملوا مع هادو زوج تاع لي توني اللي كومونداهم اللي جابهم لهم بوهم من اسبانيا. بصح مالوغوزمون جو تروف كو سي تري بون. جاب هذا الولدي كيما هكا مع الشورت تاعه بيان سور ودار له اسمه بصح جاني كبير مانيش عارفه افوار بالشورت تاعه بيان سور. و il a fait la même chose pour ma fille, le short ou le haut. Alors c'est tout ce que j'avais à vous présenter. Inch'Allah يا ربي يعجبكم الجو تاعي. Inch'Allah كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما تنساوش تخلوا لي في كومنتير شي لا مارك اللي تعجبكم في القش تاع الوليدات الصغار وشي الحاجه اللي عجبتكم بزاف في الصوالح اللي وليت لكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اشاك فوا ندير فيديو جديده توصلكم وتبارطاجوا مع احبابكم وصحابكم. وإلا عجبتكم بيان سور لا فيديو ديروا جيم. جو vous dis à la prochaine vidéo ان شاء الله. خليت لكم الخير.